أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة البقرة آية number 236. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن لا जुनाह नहीं करेंगे. ला जुनाह अलैकुम इन तलक नहीं करेंगे. लाम दो बार कौफ कलकला. तलक़तुमुन निसाअ ما لم تمسوهن أو تفرغوا لهن لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرغوا لهن फरीज़ा ता हाँ में बदल जाएगी, हरकत भी गिर जाएंगी वक्त की सूरत में. वमत्तिऊहुन्न अगर मिलाकर पढ़ना चाहें तो फरीज़तन वमत्तिऊहुन्न على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون. وإن طلقوا لام دوبر قل और लको قاف قلقلة طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن
فريضة فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون يضغم مع الغنة أن يعفون أو يعفو الذي يعفو بيده عقدة النكاح فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير 237 अब इसकी तिलावत सुन लीजिए لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون बसीर। सूरतुल बकरा की आयत नंबर 237 कंप्लीट हो चुकी है। कल इंशाअल्लाह हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 238 से स्टार्ट करेंगे। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।